وبعد نبدأ برنامج الخطابة والخطباء هؤلاء: وسيم أكرم، نويد، عمر، شعبان، سلمان بن عمر، سعود، ناصر، حاذق، عثمان غني. وسيم أكرم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، أريد أن أخطب بين أيديكم خطبة حول عنوان: بين الدين الحقيقي والدين الصناعي. أيها السادة، هل تعرف الفرق بين الأسد الحي وصورة الأسد الميت؟ وهل تعرف الفرق بين الإنسان الحي المتحرك وبين التمثال المتحجر الجامد؟ إن عرفت ذلك فهو بعينه الفرق بين الدين الحقيقي والدين الصناعي. إن هذا الفرق الأساسي هو الذي حيث بيننا وبين الأوائل. إن المسلمين من الرعيل الأول أتوا بالعجائب، فجاهدوا وقاتلوا وفتحوا وسادوا العالم. وإن المسلمين في آخر أمرهم هانوا وذلوا وضعفوا واستكانوا. كانوا أصحاب الدين الحقيقي ونحن أصحاب الدين الصناعي. أيها السادة، إن الدين الصناعي تجارة وحرفة، والدين الحقيقي روح وعقيدة. والدين الحقيقي يحيي النفوس الميتة كالغيث الذي يحيي الأرض الميتة. الدين الحقيقي يحمل الرماد نارا، والبرودة حرارة، والجبن شجاعة، والبخل جودا. والدين الحقيقي يحمل الشيطان إنسانا، والإنسان ملكا كريما. إن الدين الحقيقي يكمل الإنسان إلى أن يؤمن به ويحارب له ويحيا لأجله، ولكن الدين الصناعي يحيا به. فيا أيها الإخوان، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، فإن الاعتصام والتمسك يهب الزاد ويقوي العزيمة. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله.